سي الهادي باب الله، الممثل المسرحي والفكاهي والكوميدي المتميز، من زاوية النظر نتاعك، كيفاش نجموا نتصداو للارهاب؟ اول حاجه، انا فرحان برشا اليوم تخدموا برخصه، معنا اموركم واضحه، وان شاء الله يا رب تكمل معنا الامور مريقله. ان شاء الله تكون ثم مفاجات. ان شاء الله إيه. وانا فرحت خذيت باي من الاول، معناها خاطر المرة اللي فاتت جيت مؤخر شويه. وما لقيتلكش بلاصه، قعدت واقف هوني. قعدت واقف هذيك بالضبط. المهم، اللي حبيت نقوله احنا تعقيب على اخونا على الخليج، وهو قال عم جاي ان شاء الله في السعوديه، وان شاء الله كل المشاهدين غاديك يسمعوا فينا. انا نتصور فما واحد باش يفاجئ الناس الكل، باش يقول لهم على كل حال أنا من موقعي باش نعطي 10 مليارات لتونس، وهذه مش مزية، وإن شاء الله البقية اللي بحذايا الكل يتبرعوا يا حباني وكهو. طبعا.